السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، مستوى الجزء المشترك علمي المسلك الدولي. إن شاء الله اليوم غادي نشوف واحد l'exercice très classique parmi les exercices les plus souvent posés au contrôle. Voilà donc هاد l'exercice داخل في الدرس ديال l'ordre dans un bien sûr. دونك باش ما نطولش عليكم نقراو لي دوني ونحاول نجاوبوا على لي كيسيون. ان شاء الله كاين واحد المجموعه ديال الحويجات غادي تستافدوا منهم في هذا الفيديو. Soit A et B, deux nombres strictement positifs, tels que A inférieur strictement à 3 et B inférieur strictement à 1,5 et AB égale à 1. Had strictement positif, ça veut dire A supérieur strictement à 0 et B supérieur strictement à 0. Très bien. أنا شنو باغي نبين هنايا؟ باغي نبين أن A il est compris entre 2 et 3. Donc كاين درت نبين أن A compris entre 2 et 3. هاهي الأولى ناخدوها. دونك هاد ليكريتور ان فيت شنو تتعني؟ إذا دايرة لونكادرومون ديال A. إذا باغي نونكادري A وخص نلقى compris entre 2 et 3. هاد لونكادرومون ça signifie quoi؟ ممكن نكتبوها سو فورم ديال دو زينيغاليتي. هادي تتعني ان A supérieur strictement à 2 et A inférieur strictement à 3. دونك هادي ممكن نكتبوها سو فورم ديال دو زينيغاليتي. تري بيان. بالنسبه ل A inférieur strictement à 3 ديجا عندي في لي دوني، دونك هادي ما عنديش فيها مشكل. بقى ليا يكفي انني نبين غير A كبر من 2. كاين درت نبين ان A كبر من 2 نبداو بها هي الاولى، ولا نبداو بها هذه هي الاولى A inférieur à 3. on a d'après les données A il est inférieur strictement à 3. d'accord. دونك هادي عندي انا في لي دوني. دابا نمشي نبين ان A كبر من 2. يا هنا B inférieur à 1,5 et AB شنو تتساوي؟ تتساوي 1. دو غادي نشد هاد بي هادي، نحاول من هنا، نحاول فوالا نقدر نضرب هنا في A وهنا في A. دونك كاين بزاف ديال لي تكنيك. نقدر نشد هاد بي نعوض نكتب اون فونكسيون دو A بي شنو تتساوي 1 على A، نحيد هاد بي وندير هنا 1 على A. اولا نقدر نضرب هنا في A وهنا في A. A كي دايره بوزيتيف، دونك الا ضربت الطرفين في ان نون بوزيتيف هاد لوردر نو شونج با، شتولي عندي هنايا A B انفيريور. ولا ضربت 1 على 2 في A تولي A sur 2. علاش؟ لأنه ملي نضرب A في 1 على 2 باس في الباس والمقام في المقام تولي عندي A sur 2. من بعد هاد A B غادي نعوضها ب 1، تولي عندنا 1 صغر من A sur 2. داكوغ. هاد السهم هذا تيعني الوغ بيان دو. دونك من بعد تشوفوا لا فري سينيفيكاسيون ديالو في سيزيام اني ان شاء الله. دونك عندنا 1. علاش درت انا A B إيكال 1؟ لأنه عندي في لي دوني هاهي عندي A B إيكال 1. دونك مشيت عوضت A B ب1. من بعد هاد لي دوك مومبر غنضربهم في جوج سي ان بوزيتيف، نضرب هنا في جوج وهنا في جوج، شنو يولي عندي؟ تولي عندي هنا 2، وهنا لا ضربت في جوج واحد جوج غتمشي مع جوج غتبقى لي A كبر من جوج. بالتالي هنا شنو ولا عندي؟ ها 1 ها 2. دونك 2 1 et 2 on déduit que A il est compris entre 2 et 3. بنفس الطريقة بإمكاننا نمشيو نبينو أن بي محصورة بين 1 على 3 و 1 على 2. ديجا عندي بي صغر من 1 على 2، هاهي عندي. نبقى نبين غير بي كبر من 1 على 3، نقول أن A صغر من 3. نفس الشي هادشي اللي درنا هنايا غادي تعاودوه ليا الله يرضي عليكم بالنسبة لهادي، وغادي نخليكم نتوما تخدموها باش نشوفوا واش فهمتوا هادشي اللي درت انا ولا لا. de même façon on montre
que on montre que quoi? On montre que B est compris entre 1 sur 3 et 1 demi. D'abord, une question 2. Je vais indiquer la question 2. Montrer que 1 sur 1 moins 2b comprend 3 sur 7 et 1. Là, je vais dire, je vais encadrer A moins 2b et après dire l'inverse. D'accord? On a هاد A moins 2b يمكن لينا نكتبوها ديما الله يرضي عليكم بغيتو هنا عندي ديفيرونس هنا نديرو هاديك لونكادرون اللي شفتو في اللي تتعرفوا ديال x moins y راه شفتوها ميم حتى في الكاتريام اني x moins y يمكن ليا هاد لا ديفيرونس نحولو لإن سوم شنو نكتب on pose a moins 2b égale à a plus moins 2b شديت هاد الفرق حولته الى جمع او مجموع داكوغ دونك شنو غادي ندير نكتب لونكادرمون ديال a on a a il est compris entre quoi d'après question 1 il est compris entre 2 et 3 هاد الكيسيون ا دابا هادشي اللي كاين في الكيسيون ولاو دي دوني يمكن لي نستعملهم الا بغيت دونك انا محتاج لونكادرمون ديال ا هي عندي في الكيسيون ا محصوره بين 2 و 3 2 et 3 très bien مزيان من بعد خصني نمشي نقلب على لونكادرمون ديال موان 2 بي اي b compris entre 1 sur 3 et 1 demi ملي تنضرب في ان نومبر نيجاتيف لوردر فا شونجي حنا الترتيب نخليه هو ونمشي نشونجي غير لي بلاص ديال هادو شنو غادي نديرو اوليو باش نضرب في موان 2 غنضرب انا في 2 حتى حاجه ما تشونجو ومن بعد نضرب في موان 1 دونك غتولي عندي هنا ضربت في 2 هادو لي 2 بي هنا لا ضربنا في 2 هادو لي 2 sur 3 علاش لانه ملي نضرب 2 fois 1 sur 3 الباص في الباص والمقام في المقام تولي عندك 2 sur 3 هنا الا ضربت في 2 اش تولي عندي 2 غتمشي مع 2 غتبقى لي 1 داكوغ 2 fois 1 demi نختزل ب 2 غتبقى لي 1 من بعد شنو ندير نضرب هنا في موان 1 ملي تنضرب في موان 1 لوطر فا شونجي غنغيرو غير لي بلاص ديال هادو هادي ملي نضرب في موان 1 تكتب هنا موان 2 sur 3 باردون هنايا موان 2 بي داكوغ غير هادي ضربتها في موان 1 هادو تا ما نضرب في موان 1 هادي ملي نضرب في موان 1 نكتب النتيجه هنا هادي في موان 1 نكتب النتيجه هنا دابا شنو ولا عندي غنخدم بهاد الريزولطا هادي وبهاد الريزولطا ندير لا سوم ديال هادي زايد هادي نجمع هادي مع هادي دونك شنو يولي عندي a plus moins 2b 2 plus moins 1 وهنايا 3 plus moins 2 sur 3 très bien هادي اللي حسبنا تعطينا 1 بلوس مع الموان دوفيان موان وهنا درنا توحيد المقام تولي 3 تولي 9 sur 3 9 sur 3 9 moins plus moins 2 هي 9 moins دونك تولي عندي 7 sur 3 هادي اللي درنا توحيد المقام وحسبنا نلقاو 7 sur 3 من بعد نديرو لانفيرس ملي تندير لانفيرس لوردر فا شونجي لانفيرس ديالها بحال عندنا على واحد ياك دونك ملي ندير لانفيرس تولي عندنا واحد على ا موان 2 بي l'inverse ديالها ما تيتكتبش تيتكتب جهه الاخر لان لوردر elle va changer l'inverse ديال 1 c'est 1 lui-même و l'inverse ديال 7 sur 3 c'est 3 sur 7 وتنكون وصلت لداكشي اللي بغيت 3 sur 7 1 3 sur 7 1 دونك جاوبت على لا كيسيون دابا غادي نمشي لحاجه اخرى question 3 donc question 3 شنو عندي فيها vérifier que 5 sur 7 est une valeur approchée ديال هذا à 2 7 près هذه شنو تعني par définition شنو تعني هاد الجمله par définition تعني ان la valeur absolue ديال 1 sur a moins 2b moins 5 sur 7 راه صغر من 2 sur 7 par définition تنقولوا هذا راه une valeur approchée ديال هذا à 2 sur 7 près par définition ديما تكون عندنا لا فالور ديال x moins a صغر من r
كنقول أن هذا العدد اللي كاين هنا A est une valeur approchée de X à la précision R ou bien à R près. دونك أنا شديت هاد الجملة هادي حولتها لهاد العلاقة لهاد ليكريتور هادي. دونك إلا قدرت أنا نديمونطري هادي راني جاوبت على لا كيستيون. شنو تنلاحظ هنا هنا حنا شنو تندير ملي تنبغي نبين هادي؟ كنمشي كنبحث على لونكادرومون بعدا ديال هادي. مزيان انا باغي لونكادرومون ديال هادي ملي تنجي نشوف مزيان في داكشي اللي فات تلقى ديجا هاد 1 sur 1 moins 2 b عندي لونكادرومون ديالو دونك يمكن لي ننطلق انا من هنا. داكوغ دونك شنو نجي نكتب دابخي question quoi question 2 on a شنو عندنا تما 3 sur 7 a moins 2b نقص هاد 5 sur 7 هنا دونك تولي 3 sur 7 moins 5 sur 7 a moins 2b moins 5 sur 7 و a moins 5 sur 7 هنا شتولي عندي moins 2 sur 7 1 sur a moins 2b moins 5 sur 7 وهنا تولي إلا درنا واحد المقام غادي تولي عندي 7 sur 7 7 moins 5 c'est 2 غتولي عندي 2 sur 7 دونك شنو تيبان عندي هنا 2 sur 7 وهنا لوبوزي ديال 2 sur 7 اللي هو موان 2 sur 7 هنا نطبق واحد القاعدة تنعرفوها ملي تيكون عندي إكس محصور بين موان إغ و إغ نقدر هاد ليكريتور نكتبها كوم سا لا فالور أبسولو دو إكس انفيريور أ إغ قاعدة ديالنا والعكس صح كانت عندي شي إكريتور بحال هكا بغيت نحيد لا فالور أبسولو تنكتبها على هاد الشكل هذا avec R c'est un nombre positif دونك هنا يمكن لي نقول دونك la valeur absolue ديال واحد لا A moins 2B moins 5 sur 7 راه صغار من 2 sur 7 وهذا شنو تيعني هذا دونك شنو نقول 5 sur 7 est une valeur approchée ديال اش ديال 1 sur A moins 2B 1 sur A moins 2B à 2 sur 7 près. Et voilà, donc on a terminé l'exercice. Très bon exercice. On tourne comme تعاودوا si vous n'avez pas donc compris certaines étapes, d'accord? Donc c'est terminé pour cette séance. Et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.